أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله على أن الجلسة السنوية للجماعة الإسلامية الأحمدية في بريطانيا قد عقدت بفضل الله تعالى من يوم الجمعة الماضية إلى يوم الأحد بنجاح، ورغم أن الطقس ظل يسوء فينة بعد فينة، ظلت أعمال الجلسة في كل قسم تسير بفضل الله عموما على ما يرام دون أن نواجه معضلة كبيرة. وهذا العام كان عدد الضيوف أيضا أكثر بكثير من السنة الماضية، فمهما نشكر الله على ذلك قليل. إنه بارك في جلستنا كثيرا، وأحس بذلك جميع الحضور سواء كانوا أحمديين أو غيرهم من الضيوف القادمين من شتى بلاد العالم. نحن ضعفاء، وإنما تتحقق أعمالنا بفضل الله وحده، وإن أفضال الله سبحانه وتعالى تنزل على الجماعة بغزارة بحيث لا نستطيع أن نحصيها. فنحن نشاهد كل حين وآن تحقق قول الله سبحانه وتعالى: हम तो अल्लाह ताला की इस बात का हमेशा और हर वक्त मुशाहिदा करते हैं कि वइन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुसूहा वइन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुसूहा. فإن الله سبحانه وتعالى يغض النظر عن تقصيراتنا الظاهرة، ويكرمنا بأساليب وطرق لا يسعنا أداء الشكر عليه. وإننا أمرنا من الله سبحانه وتعالى أن نشكر الله بانتظام، وإن داومتم على شكره فسوف يكرمكم دوما. إذن من واجبنا أن نشكر الله سبحانه وتعالى على نعمه وننيب إليه باستمرار. وما دمنا نؤدي هذا الواجب ونظل نعمل معتبرين كل نجاح فضلا من الله ورحمة، فسوف نتقدم إلى الأمام إن شاء الله. فعلى نجاح هذه الجلسة أولا علينا أن نشكر الله تعالى ونستغفره من كل تقصير بقي في تنظيم الجلسة، وكذلك يجب على الحضور أيضا أن يشكروا الله تعالى على أنه
وفقنا للحضور، وظللنا بذلك نروي غليلنا الروحاني والعلمي. عموما تيسرت الأمور كلها رغم التحفظات من مرض الكورونا الذي لم ينتهي بعد نهائيا. قد حفظنا الله بشكل عام رغم هذا الازدحام الكبير، ونسأل الله أن يحفظ الجميع بعد الجلسة أيضا. بعض الناس هاجمهم هذا المرض بعد الجلسة، بل بعد انتهاء الجلسة بيومين أو 3، وليس فورا. عافاهم الله وسلمهم، وعددهم قليل جدا حسب ما أعرف. والذين يمرضون الآن من هذا الوباء فأرى أنه ليس من تأثير الجلسة، بل قد أعلنت الحكومة عموما أن عدد الإصابات في بعض الأماكن يرتفع، لكنه الآن كأمراض أخرى تزيد وتنقص دوما. نسأل الله الشفاء لكل مريض. الآن أود أن أشكر العاملين، فقد أنجز الجميع واجباتهم على خير ما يرام هذا العام عموما، وأنجزوا مهامهم مبتسمين بصفة غير عادية بحسب ما نصحتهم في البداية. جزى الله الجميع. فقد لوحظت هذا العام مهارة بوجه خاص عند كل عامل في إنجاز مهمته. في السنوات الماضية كانت هناك شكاوى في قسم الإطعام وعدم توفر الطعام في خيمة الرجال والنساء على سواء، لكن هذه الشكوى هذه العام كأنها لم تكن. هذا العام تم تغيير خيمة الطعام للنساء، وسدت حاجاتهن الأخرى، ووفرت لهن التسهيلات في مكان واحد، فقد أعجبت بها النساء عموما. وإذا كان هناك نقص فسوف نسعى لإزالته إن شاء الله مستقبلا. وكذلك قسم المرور وتحضير الطعام والمخبز والحراسة والتنظيف. وفوق ذلك كله القناة الفضائية الإسلامية الأحمدية MTA التي ربطت الجلسة بالعالم هذا العام بأسلوب جديد. باختصار، جميع الأقسام التي لم أذكرها قد بذل الرجال والنساء فيها قصارى جهودهم في أداء واجباتهم، فأنا أشكر كل هؤلاء. والضيوف أيضا أبدوا دهشتهم الكبيرة إثر مشاهدتهم جهود العاملين المتطوعين وحسن أخلاقهم، فهذه الأعمال هي أسوة عملية صامتة قدمها عمالنا المتطوعون، وهي تتسبب في انتشار الدعوة. جزاهم الله جميعا أحسن الجزاء. إنما أريد أن ألفت القسم المسؤول عن الجلسة السنوية إلى أمر واحد فقط، وهو أن الماء كان ينقطع فور انتهاء البرنامج اليومي للجلسة في الخيمة، وبذلك لم يكن يتوفر الماء في الخيم، فعليهم أن يهيئوا الماء ل12 ساعة على الأقل. وما عدا ذلك كانت الترتيبات عموما أحسن من ذي قبل. ما هي الانطباعات والأحاسيس التي رفعها الضيوف غير المسلمين القادمين من خارج البلاد؟ وكيف تأثروا بمشاهدة نظام الجلسة؟ أقدم لكم بعض التعليقات منها، إذ من المستحيل أن أتناولها كلها. الدكتور البروفيسور جيالوين من بوركينا فاسو متخصص في أمراض العيون، وهو مشهور جدا، وهو أستاذ في كلية الطب ويشغل منصب اللواء في الجيش، وهو يزور معهدنا هناك أيضا بين حين وآخر. فقد حضر الجلسة أول مرة وقال:
حضرت الجلسة أول مرة، وأول ما أثر في هو اجتماع آلاف الأفراد حول قائد ديني في مكان واحد لهدف مشترك، وكلهم متحدون، والغاية المتوخاة لديهم واحدة، فجمع الناس من شتى الطبقات في مكان واحد وتوفير ترتيبات هائلة لمدهش حقا. لقد احتككت بهؤلاء لأتأكد هل هذا اصطناعي أو هم في الحقيقة هكذا، فلم أجد على وجه أحدهم ما يدل على الكآبة وعدم السعادة. فاجتماع الناس من شتى الطبقات الاجتماعية والمنسلكين في شتى الشعب المنتمين إلى مختلف الأقاليم والشعوب والبلاد لهدف موحد في مكان واحد على يد واحدة لأمر غير عادي. فالأحمديون الذين يحضرون الجلسة هم ينشرون الدعوة بعملهم هذا بصمت في الآخرين. ثم قال: إن معيار الخطب كان ساميا، فكانت الخطب تساعدنا كثيرا على التزود بالمعلومات والتوجه إلى هدف واتجاه معين. فقد استمعت إلى خطب الخليفة أيضا، حيث بين التعاليم في ضوء الآيات القرآنية، وأنا أشعر كم يحتاج العالم الآن إلى أن يفهم رسالة الله، ولاستيعاب هذه الرسالة ثمة حاجة إلى رجل يساعد على ذلك. لذا فإن نظام الخلافة في الجماعة يمكن أن يستفيد منه العالم. لقد لاحظت أمرا مميزا آخر، وهو علاقة الوفاء للأحمديين بربهم وإمامهم بصفة غير عادية، فكلهم موحدون كيان واحد، ويثقون بإمامهم كثيرا بأنه يرشدهم إلى الطريق الصحيح. ثم قال: إنني أنوي حضور الجلسة كل سنة إذا وفقني الله لذلك، لأنه في هذه الأيام الثلاثة يجري الحديث عن إنشاء العلاقة بالله وبني البشر فقط، ومن الضروري أن أتعلم هذه الأمور. ثم كان من الضيوف بروفيسور كبير مشهور للقانون، الدكتور برادشافت من أمريكا، فقال: إنني سعيد بحضوري هنا ومشاهدة هذا الجمع الغفير. ثم قال بشكل خاص عن التعاون المتبادل بين الناس: لقد نظمت كثيرا من المناسبات من هذا القبيل في العالم، حيث يكون تسجيل المشاركين. أما هنا فإنما لاحظت من إنهاء أعمال التسجيل خلال دقائق وبنظام منسق مدهش، فبالكاد جلست في المكتب بعد وصولي، إذ تم تحضير كل شيء لي خلال دقائق وسلم لي. ثم قيل لي إن تسجيل الضيوف والإجراءات اللازمة الأخرى تتم مقدما لكي لا يضطر الضيف للانتظار إلا قليلا، كما قام موظفو التسجيل بعمل جيد بفضل الله. يقول إن الضيافة كانت جيدة جدا بالرغم من كثرة السيارات. عمل المتطوعون في انسجام تام، وهي تجربة لا تنسى. لذلك باختصار قد مدح كل عامل تعامل معه. كان من الزوار عمدة مدينة في بيليز، قال: إنني لم أرى في حياتي أشخاصا مسالمين مثل هؤلاء الذين كانوا محبين ومسالمين للغاية. لا أصدق أن بعض الناس ينسبون الإسلام إلى الإرهاب، فالجو الروحاني الذي رأيته هنا وتحابب الناس وتعاطفهم أمر مثير للإعجاب حقا. يقول: إنني أرغب في الحضور إلى الجلسة مرة أخرى العام المقبل، ليس كرئيس بلدية ولكن كمتطوع. لقد أثر في المتطوعون والعمال لدرجة أنني أريد أن أكون جزءا من إدارة الجلسة الرائعة هذه. لم أرى مثل هذه الجلسة العظيمة من قبل. ثم يقول:
مستقبل هذا العالم هو الأحمدية بالتأكيد. لذلك فإن الإسلام الحقيقي الذي تقدمه الجماعة يتأثر به غير المسلمين. هناك صديق من غانا اسمه مايكل ويلسون، وهو يعمل رئيسا تقنيا في مجلس البحث العلمي والصناعي، وهي منظمة تابعة لوزارة العلوم والتكنولوجيا البيئية، وهو كثيرا ما يجد فرصة للانضمام إلى المؤتمرات في بلدان مختلفة. وقد حضر الجلسة أيضا. قال: خلال المناقشة قبل الاجتماع نظر في الترتيبات وقال: إن ما أراه من ترتيبات الجلسة وما رأيته حتى الآن لم يكن ممكنا من دون فضل الله تعالى. عندما وصل إلى مكان الجلسة يوم الجمعة ظل يقول مرارا وتكرارا: إن التزام جميع المتطوعين هنا قد فاجأني. في الواقع هذه جماعة إلهية، وكل هذا العمل لا يمكن أن يتم بدون فضل من الله تعالى. يوجد هنا انضباط وجو غاية في المحبة. جميع المتطوعين مثقفون، بعضهم مستشارون أيضا، لكنهم كانوا يقومون بأعمال النجارة والتنظيف في الجلسة. إذا لم تكن في قلوب هؤلاء المتطوعين خشية الله فلا يمكن أن يتم مثل هذا العمل الجيد. فكل هؤلاء العاملين الذين يبشرون هكذا بصمت محظوظون جدا. ثم تأثر بشكل كبير بالبيعة العالمية. قال: إنني لم أكن أعرف ما هي الأحمدية قبل الجلسة، ولكن الآن قد عرفت، وأعتقد أنني سأحضر الجلسة كل عام الآن. ثم قال أيضا: يجب أن يتم توجيه الجماعة في غانا إلى نشر المزيد من تعليم الجماعة، فلا يزال هناك تقصير كبير في هذا الخصوص. ثم من هايتي حضر الجلسة السنوية في المملكة المتحدة السيد يوتيوران، الذي كان ممثل وزارة الشؤون الدينية في هايتي. قال: إنني حضرت الجلسة لأول مرة. كانت هذه التجربة مؤثرة وممتعة للغاية بالنسبة لي. كانت الترتيبات جيدة جدا على الرغم من تجمع أكثر من 40,000 شخص. لم يلاحظ أي اضطراب. كان الجميع يلتقون بعضهم البعض بوجوه مبتسمة. كان الجميع يحاولون ألا يتأذى أحد منهم، بل كان الجميع يهتم براحة الآخرين. لم أر هذا في أي تجمع ديني أو دنيوي آخر. وهذا هو الغرض من الجلسة الذي بينه المسيح الموعود عليه السلام. قال: على الرغم من اختلاف الثقافة واللون والعرق، كان الجميع يلتقون بعضهم كما لو كانوا أفرادا من نفس العائلة. كل يوم كان الناس من دول مختلفة يأكلون نفس الطعام كما لو كان هذا الطعام هو الطعام المفضل لهم جميعا. قال: كنت فضوليا، لذا سألت ضيفا من إفريقيا: ما هو سبب عدم وجود اعتراضات أو تحفظات لكم على أي أمر؟ فقال هذا الإفريقي: إننا نأتي إلى الجلسة السنوية لمحض رضا الله، ولنرى ونسمع ونلتقي بالخليفة، لذلك لا أهمية لكل الأشياء الدنيوية الأخرى بالنسبة لنا. قال: هذا الشيء أثار إعجابي كثيرا. ثم أشاد بالجماعة الأحمدية التي تحاول نشر السلام في العالم رغم المعارضة. ثم قال: لا يوجد أي تمييز بين الأحمديين، الجميع متساوون. رأيت هذا للمرة الأولى. كان الناس من جميع الفئات العمرية يتطوعون في خدمات مختلفة.
هناك مراقبة حركة المرور وموقف للسيارات وقسم الطعام وقسم المياه وقسم الانضباط، كل واحد كان مفعما بروح الخدمة. قال: إنني رأيت في الأحمديين صفات لا حصر لها، لم أرها في أي مكان آخر حتى الآن. وتابع يقول: لقد سمعت خطب كثير من علماء الدين، ولاحظت أن كل واحد منهم يقول عن نفسه: استمعوا لي. لكن خليفة المسيح بين كلام الله وكلام محمد صلى الله عليه وسلم وكلام المسيح الموعود عليه السلام، وقال: اسمعوا كلامهم واتبعوه. قال: هذا الشيء كان مؤثرا جدا بالنسبة لي. جلس في قاعة الجلسة ل3 أيام واستمع إلى الخطب، واستمع باهتمام أكثر إلى العديد من الأحمديين، لأنه كان يدون ملاحظات عن الخطب المختلفة. قام بتدوين مذكراته واستمر في تسجيل الملاحظات فيها، وعندما لم يفهم شيئا فإنه يسأل شخصا بجانبه عما يعنيه. قال بعد حضور هذه الجلسة: أنا بالتأكيد لست أحمديا، لكنني الآن محامي الدفاع للجماعة الأحمدية، وحيثما سيذكر المسلمون سأقول إن المسلمين الحقيقيين هم الأحمديون، وسأدافع عنكم. وكذلك هناك السيد لقمان حكيم شريف الدين الذي هو وزير الدين السابق في إندونيسيا. قال: إنني بحضور هذه الجلسة شعرت باعتزاز كبير، ولاحظت النموذج العملي لشعاركم: الحب للجميع ولا كراهية لأحد، من مطار لندن إلى مكان الجلسة وفي أيام الجلسة أيضا. ثم رأيت عرض كرم الضيافة في كل مكان، ورأيت أن صلة الأخوة قوية جدا، وظللت أرى مشهد لقاء بعضكم البعض ونشر الابتسامات وتبادل التحيات والأدعية. قال وزير الإعلام الغامبي لومنساي جامي الذي انضم إلى الجلسة من غامبيا: إنني معجب جدا بجميع ترتيبات الجلسة السنوية للعام 2023، والأكثر إثارة للدهشة هو المتطوعون الذين أدوا واجباتهم بإيثار وحافظوا على الانضباط. كان التجمع الكبير لهذا الحد ولم يرى فيه أي حدث لتدافع أو شجار، وكانت جميع الترتيبات مرتبة على أحسن وجه ولم يكن هناك أي خلل. ثم قال: لاحظت شيئا آخر، وهو علاقة الحب بين أعضاء الجماعة وإمامهم، وهذا الشيء لا يوجد في أي مكان آخر. قال: لا بد لي أن أعترف بأن الصورة الحية للأخوة الحقيقية على الأرض اليوم تظهر في الجماعة الأحمدية، حيث يلتقي الجميع مع بعضهم البعض دون تمييز في اللون والطبقة، مع الوجوه المبتسمة، كأنهم يعرفون بعضهم البعض منذ قرون. ثم كتب عن خدمات الجماعة الأحمدية في غامبيا وقال: نحن ننظر إليها بتقدير كبير. ثم هناك السيد إبراهيم جي سنكاري من غامبيا، وهو المتحدث الرسمي باسم الحكومة ومستشار رئيس الدولة لشؤون دياسبورا. قال: كانت ترتيبات الجلسة كلها تدل وتشكل دليلا واضحا لنجاح الجلسة. كان الانضباط وروح الأخوة والمحبة بين جميع الحضور واضحة. كانت الخطابات والمحاضرات كلها زاخرة بالعلوم والمعرفة، وقد نصح المحاضرون بإقامة المجتمع المبني على الحب المتبادل والأمن والسلام. لقد تأثرت كثيرا من نصائح أسداها الخليفة في خطاب الافتتاحي والنهائي بحسن معاملة المحتاجين والفقراء في المجتمع. وقد سنحت لي الفرصة للقاء شرائح مختلفة من المجتمع مثل كبار السن والشباب، وبذلك قد تجدد في ذهني أمل أن مستقبل العالم والضاء على الرغم من المشاكل الموجودة حاليا.
ولقد لقيت أناسا يسعون جاهدين لجعل العالم مكانا آمنا لبني البشر. لقد استغربت أيضا نظرا إلى النظام والتنسيق، وكيف أن الجماعة تستضيف المسلمين الذين يربو عددهم على 40,000 والقادمين من بلاد مختلفة. والقول الفصل هو أن حماس فئة الشباب وعاطفة الخدمة التطوعية كانت مؤثرة جدا. إن تنظيمهم وتنسيقهم واحترام المسؤولين وخدماتهم العفيفة تركت في ذهني نقوشا لن تنمحي، وإن مستقبل العالم وضاء لأن شبابا مثلهم يسعون جاهدين لجعل العالم مكانا أمثل. إذن إن التأثير الذي يتركه الشباب يؤثر في غير الأحمديين أيضا، وهكذا تبلغ الدعوة وتبلغ الدعوة بهدوء وصمت. قال السيد لويس كارلوس أوسلو الذي كان ممثل جريدة وقد جاء من كونغو برازافيل، قال: لقد أعجبني كل شيء كثيرا. إن تعايش الناس القادمين من 118 بلدا من العالم في مكان واحد في أجواء الأخوة ليس بوسع أحد سوى الجماعة الأحمدية. لقد أعجبني كثيرا لقاء الناس ببعضهم بالاحترام وحسن الأخلاق والمروءة والمواساة المتبادلة. ثم مدح الراوي برامج الجلسة الأخرى وترتيباتها مثل حركة المرور، وقال: إن نظام حركة المرور كان على ما يرام، وهذا كان أمرا غير عادي. ثم قال: أريد أن أقول شيئا بوجه خاص، وهو أنه لم يكن هناك أي تكلف أو تصنع في جلسة يعمل فيها آلاف الناس. كان العاملون كلهم متطوعين يقدمون خدماتهم طوعا، وقد شاهدت الجميع يعملون بحماس وعاطفة الخدمة. كان من أعضاء الوفد القادم من إسبانيا مؤرخ ويعمل في مكتبة الأندلس في قرطبة. قال: لقد دعيت لحضور الجلسة وأنا ممتن على ذلك كثيرا. لقد تعلمت كثيرا عن الإسلام والثقافة الإسلامية. لقد أكرمتموني كثيرا وأقمتموني باحترام لدرجة لن أنساها. لم أرى من قبل اجتماع أناس من أديان وثقافات مختلفة في مكان واحد وبهذا العدد الكبير. لا شك أن كل هؤلاء قد اجتمعوا حبا لله تعالى، مما لا شك فيه أن الجماعة الأحمدية محافظة في الحقيقة على أمثل نموذج للعزيمة والجهد، وسأجعل هذا النموذج نصب عيني في حياتي اليومية لأنه بمنزلة درس لي أيضا. كان هناك صحفي من إيطاليا اسمه ماربوروس بنتي، وهو المدير الأعلى في جريدة. قال: كنت قد سمعت وقرأت عن الجلسة من قبل أيضا، ولكن الاشتراك فيها تجربة من نوع فريد. لقد تأثرت كثيرا من عمل المتطوعين. كذلك شاهدت إلى جانب ذلك شيئا آخر، وهو أن التنظيم والتنسيق العالي، وهو أمر صعب جدا نظرا إلى هذا العدد الهائل من الحضور. إن الترتيبات والتنسيق والحفاظ على النظافة على نطاق واسع كهذا ليس بأمر عادي. وإن أهم ما شاهدته في الجلسة هو الصلاة، فالصلاة تحمل أهمية خاصة لكل شخص. أنا لست مسلما، ولكنني أرى أن الصلاة كما يصليها الأحمديون إنما هي أول فريضة لكل شخص. لقد سررت كثيرا بمشاهدة جهد كل شخص وجديته. لقيت أناسا كثيرا كوني صحفيا بمن فيهم الجدد والقدامى، كما لقيت بعضا من معارفي أيضا، وتعلمت كثيرا عن تاريخ الجماعة الأحمدية. كذلك اشترك في الجلسة حاكم إقليم كوذا من السنغال اسمه سيراندو، فقال: لقد اشتركت في الجلسة لأول مرة، وأقول بكل صدق إن النظام والتنسيق الذي رأيته في الجلسة لم أرهما من قبل. إن حب الأحمديين لخليفة المسيح لا يمكن وصفه. لقد سافرت كثيرا بصفتي حاكما، ولكن لم أشاهد لمثل هذا الحب نظيرا قط. وقد ترسخ في ذهني ما قرئ من مقتبسات من كلام المسيح الموعود عليه السلام، وقد أثرت في قلبي كثيرا. إن أهم ما شاهدته في الجلسة هو عاطفة التضحية، علما أن المسيح الموعود عليه السلام قال بأن من أهداف الجلسة
هو أن يقدم المشتركون فيها تضحيات لبعضهم بعضا. فيقول الراوي: شاهدت أن كل واحد يؤثر الآخرين على نفسه. كنت قد سمعت عن الخلافة حين كنت طالبا، ولكن شاهدت الخلافة الحقيقية والصادقة في الجماعة الأحمدية فقط. فلو اتبعت الأمة الإسلامية كلها الجماعة الأحمدية لنجح المسلمون حتما. كذلك حضر ضيف من كولومبيا السيد روزو فالنسيا يقول: لقد تأثرت كثيرا بالأجواء المبنية على الأمن والسلام والأخوة، وبسماع خطابات الخليفة الزاخرة بالمعارف، وبمشاهدة حماس أفراد الجماعة. وما شاهدته في الجلسة قد زودني بالحماس والأمل أنه يجب أن نتأكد من تحسن الظروف على الرغم من الأوقات الصعبة. إن إلهنا معنا، وإن رسالة خليفة الوقت قد وصلت إلى أعماق قلبي، لأن الأمن وسيلة لحياة أفضل. ثم مدح الراوي العاملين كثيرا، وقال بأن النظام كله ولا سيما في قسم الضيافة كان محيرا للعقول. وشاهدت الابتسامة في كل مكان. الخدمات التطوعية في الجلسة مثال للعالم ودرس للباحثين عن الله تعالى. ثم هناك سفير الأرجنتين في بريطانيا واسمه جافيير فيغورا. اشترك في الجلسة في اليوم الأول وتأثر من ترتيباتها وتنسيقها لدرجة دعا فيما بعد وفد الأرجنتين وبلدان أمريكا اللاتينية الذين اشتركوا في الجلسة إلى حفل رسمي في سفارته ليعرف سفراء البلاد الأخرى والعاملين في السلك الدبلوماسي في سفارته على الجلسة. يضيف السفير المذكور قائلا: لقد تأثرت كثيرا بتعاليم الجماعة الأحمدية وخاصة بنموذجها العملي. ثم قال بأنه جاهز تماما للتعاون مع الجماعة، وقال بأنه سيسعى جاهدا ليعرف الجماعة للشريحة السياسية ولا سيما الدبلوماسيين. جاء للاشتراك في الجلسة 3 أفراد من إحدى المنظمات المسيحية في تشيلي. أحد أعضاء هذا الوفد قسيس مسيحي اسمه الدكتور نسترو سوتوي، وهو عالم لاهوتي أيضا ومؤسس إحدى المنظمات المسيحية في تشيلي. قال: إن أكثر ما أثر في نفسي هو وحدة الجماعة والحب المتبادل. إنني لا أزال أشترك في حفلات المسيحيين في العالم منذ 40 سنة، ولكن لم أشاهد حفلا واسعا وكبيرا مثل حفل الجماعة الأحمدية يديره المتطوعون فقط. أقول: الدكتور المذكور ذو نفوذ كبير وله علاقات مع رئيس أمريكا والمسؤولين في الحكومة الأمريكية، ويعقد حفلات دينية ويجمع فيها رجال الدين من العالم. يقول الدكتور: إن سر نجاح جلسة الجماعة الأحمدية في رأيي هو وحدتهم القائمة بسبب وجود خليفة الوقت. من المعلومة أن الخلافة قائمة بمحض فضل الله تعالى. ثم أضاف وقال: إنها لمعجزة أن الجماعة الأحمدية قائمة منذ أكثر من 130 عاما، ولم تتطرق إليها الفرقة الكبيرة، ولم تتفرق الجماعة إلى فرق كثيرة. بينما أكبر نقطة ضعف لدينا ولدى المنظمات المسيحية الأخرى وكذلك لدى المنظمات الإسلامية هي الخصومات والخلافات للحصول على القيادة والسيادة. وعلى النقيض من ذلك يتبين من النظر إلى ترتيبات الجلسة والاحتفالات الأخرى أن جماعتكم إنما هي كمثل جسد واحد ورأسه ودماغه هو الخليفة. أما بقية الجماعة فهي كالأعضاء التي تعمل بحسب إشارة من الدماغ. إذن
حتى الأغيار أيضا يقدرون أهمية الخلافة. يقول أحد الإخوة من إسبانيا الذي بلغ الدعوة واسمه إلوا برير: لقد عملت في أثناء هذه الجلسة معاملة أفضل من الملوك، وقد اعتني بي كثيرا لدرجة شعرت كل حين وآن كأني في أجواء بيتي. إن خدمة المتطوعين من الجماعة للضيوف والذين تجاوز عددهم أكثر من 40,000 معجزة في الحقيقة. لقد تعلمت كثيرا عن الجماعة الأحمدية في أثناء زيارتي لمعرض الصور، وكان ذلك جزء من التاريخ الحي والمتحرك، وقد شعرت بأجواء الأخوة في أثناء الجلسة. إنني أؤكد لكم أني متصل بالله تعالى مع أنني لست مسلما، ولكن الله مشترك بين أديان مختلفة. لقد لوحظ في أيام الجلسة أن الله تعالى معكم ومع كل الأحمديين، وقد تأثرت كثيرا حين رأيت يوم الأحد أفراد المجتمع من الأحمدية يحيون إيمانهم. كان معظمهم يبكون بشدة بعاطفة وفرح. كما أعجبتني كثيرا المحاضرات التي ألقيت في الجلسة، إذ كنت قد حضرت مع الرسالة نفسها، مثل: لا حقيقة لدين دون المواساة، والمسلم الذي لا يرحم بني البشر ليس مسلما ولا يطيع الله تعالى، لا فرق في المسجد بين الغني والفقير. أعترف بأن ما أعجبني أكثر من أي شيء آخر هو لقائي الشخصي مع الخليفة. يقول الخليفة: لقد كتب إلي أيضا ذلك، وطلب مني أن أوقع على قميصه، وأخذ معه قميصا عليه توقيعي. وهناك عضو بالبرلمان الكندي اسمه كيل سيوا قال: كان حضوري في الجلسة أمرا عظيما، ويعلم المرء الوفاء والإخلاص والعمل التطوعي لدينه. ثم قال عن المظالم التي تصب على الجماعة: يجب على العالم أن يقف ضد هذه المظالم، ويجب مساعدة الجماعة الأحمدية والمحامين الأحمديين. تهدم مساجد الأحمديين، ويجب أن نرفع الصوت ضد هذا. لقد جاء هذا بمذكرته لكتابة الملاحظات، لكنه قال: إني قد استغرقت في أمور أخرى أنستني الملاحظات. ثم من كندا جاءت السيدة إيلي فيار، وهي نائبة زعيم الشعب أو شعب الإنديجنس في كندا، فقالت: إنه من سعادتي القصوى أني حضرت الجلسة هذا العام برفقة قادة الشعب الإنديجنس. كانت البيعة العالمية مناسبة عاطفية جدا، فلم أرى في حياتي مثل هذا البرنامج الذي يقرب كل إنسان إلى غيره. كانت العواطف جياشة لدى الجميع، فتأثرت أنا الأخرى فبكيت من شدة العواطف. إن طريقة البيعة العالمية تشبه طريق العبادة عندنا، لكنني رغم هذا التشابه لم أجد مثل هذه الروحانية في عبادتي كما وجدتها في البيعة العالمية. إنني أحمل معي من هنا رسالة الحب والسلام، وسوف أنقل لشعبي رسالتكم: الحب للجميع ولا كراهية لأحد. إن وصولي إلى هنا مدعاة لكبير الشرف والافتخار لي. تقول مقدمة برنامج تلفزيوني في الهندوراس: لقد حضرت الجلسة واستمعت إلى خطب الخليفة باهتمام، وخطب الخطباء الآخرين أيضا، وأرى حظي سعيدا جدا إذ تسنت لي هذه الفرصة العظيمة، وسنحت لي فرصة مقابلة أناس كثيرين، ورأيت فيهم الحماس وعاطفة عفيفة للخدمة، ولاحظت نظاما منسقا لم أرى مثله إلى اليوم قط. ثم قالت عن خطابي في خيمة النساء: إننا جميعا في الهندوراس بحاجة إلى الكلام عن حقوق النساء. ثم قالت: إني سوف أسجل فيلم فيديو عن هذا لكي يفهم الناس هذه الأمور بسهولة.
في تركيا طبعت شتى كتب الجماعة والقرآن الكريم بطبعة جميلة، ربما رأيتموه في معرض الكتب. جاء أصحاب هذه المطبعة وقال مديرها: لقد نظمتم هذا الاجتماع الكبير بروعة رغم الطقس السيء ودون مواجهة أي مشكلة. فهذا الأمر حيرني كثيرا، ولاحظت أمرا عجيبا آخر، أني لم أرى أحدا يدخن في هذا الاجتماع الكبير. يقول سيدنا الخليفة أيده الله بن نصر العزيز: فمثل هذه الأمور أيضا تؤثر في الآخرين وتسبب في نشر الدعوة. يقول الضيف: وكذلك استجابة الناس لأوامر العاملين بنظام منسق حيرتني كثيرا، حيث كان الحضور يطيعون الأولاد الصغار والشباب. يقول مدير آخر لشركة أخرى: لم تكن لدي أي فكرة عن الجماعة وحجم أعمالها. ويقول بأنه أثناء زيارته لأحد المعارض عندما رأى صور الشهداء صدم لحدوث مثل هذه الهمجية في هذا العصر وباسم الإسلام وفي بلد مسلم. لقد جاء أب وابن معا في الجلسة وقالا: لم يكن من المقرر أن نحضر الجلسة لاجتماع تجاري مهم لنا، أي بسبب اجتماع تجاري مهم لنا، وكان من المفترض أن يعقد في أيام الجلسة السنوية، ولكن لسبب ما تم إلغاء الاجتماع، وهكذا رتبنا برنامجنا للحضور في الجلسة السنوية. هكذا صار برنامجنا رائع جدا، وكانت هذه تجربة لا تنسى. كتبت عاملة اجتماعية جاءت إلى الجلسة السنوية من لاتفيا أنني لم أكن أعرف الكثير عن الجماعة الأحمدية، ولكن خلال الاجتماع سنحت لي الفرصة لمعرفة الكثير عن الإسلام الأحمدي. سأعود وأدرس القرآن الكريم وأحاول توسيع معرفتي بالإسلام. كان جو الجلسة السنوية هادئا وطيبا للغاية، كانت هناك ابتسامة على كل وجه، واعتنى بنا جميع العاملين. تقول: إن قلبي مليء بالانطباعات الطيبة عن حسن الضيافة والمعاملة الحسنة في الجلسة السنوية، لكن لا يسعفني لساني للتعبير عنها. وهناك انطباعات لبعض الإخوة الذين كانوا يستمعون ويشاهدون وقائع الجلسة السنوية جالسين أمام التلفاز. كتب داعيتنا من الكونغو برازافيل أنه دعي السيد كريس المسيحي إلى مشاهدة الجلسة السنوية، وقال بعد الاستماع إلى الخطاب الختامي: إذا اتبعت كل حكومة في العالم هذه التعاليم وعملت به، فعندئذ إذا لم يتم القضاء على الفقر من العالم كله، فلن ينام أحد على الأقل جائعا في الليل. يقول: لو اهتم زعماؤنا برعاياهم بالطريقة التي اهتم بها خلفاء الإسلام برعاياهم لأصبح عالمنا جنة. يقول: اطمأن قلبي كثيرا بعد الاستماع إلى هذا الخطاب. يقول: إن قلبي ارتاح واطمأن بالطريقة التي عرض بها خليفتنا تعاليم الإسلام. ثم يقول: قلت خليفتنا لأني من اليوم معكم، وهو أصبح خليفتي أيضا. قالت السيدة أجيجا أوزاني التي هي عاملة اجتماعية من لاتفيا وحضرت الجلسة: منذ أن جئنا إلى هنا نعيش في بيئة جميلة وآمنة، حيث تتراءى الابتسامة على كل وجه. إنها أجواء فائضة بالسكينة العجيبة، وإنني قلقة وخائفة أن أعود إلى حالتي السابقة عند رجوعي إلى بيئتي ومحيطي الذي تملأه أجواء التوتر ويحدق الناس ببعضهم البعض. يقول بول هارمن مبشر اتحاد الأسرة العالمي للسلام في آيسلندا: كانت تجربتي مع حضوري في الجلسة السنوية رائعة من البداية إلى النهاية. كان جميع أفراد الجماعة الذين قابلتهم لطفاء ورائعين ومهتمين بالآخرين ومستعدين دائما للخدمة. كان مكان الإقامة منظما جيدا، وكل ذلك كان جزءا مهما من الأيام الثلاثة التي لا تنسى. ونظرا إلى العدد الكبير من الحضور كانت الترتيبات رائعة. ثم قال:
كان العاملون بحسب رأيي متمرسين للغاية، لدرجة أنهم ما كانوا ليقلقوا أو يضطربوا مهما كان مقدار الضغط عليهم. ثم يقول إن تعاون الحضور في الجلسة كان أيضا جزءا من التنظيم العالي، وأعتقد أن الإعداد المحكم والرفيع كان انعكاسا للأخلاق العالية لأفراد الجماعة. بالإضافة إلى كل هذا، فإن هؤلاء الحضور كانوا متمسكين بتعليمهم ويمارسونه أيضا. إن تأثير معاملة المضيفين بالضيوف والزوار كان كبيرا. وقال عن الترجمة: كنت أجد صعوبة أحيانا في فهم الترجمة، لكن على الرغم من كل ذلك فقد استمتعت بما استطعت فهمه. بالطريقة نفسها عبر عن انطباعاته محام حضر الجلسة من هولندا. ثم يقول ممثل الشرطة القضائية في هايتي السيد بي.آر. عمانويل: لقد نلت شرف أن أكون أحد الضيوف المشتركين في الجلسة السنوية للجماعة الإسلامية الأحمدية، ولقد وجدت كمسيحي من خلال الاشتراك في هذا الاجتماع فرصة لتعلم الكثير، ليس فقط عن الإسلام بل عن الدين أيضا. كيف كان الناس الذين ينتمون إلى ديانات وثقافات ولغات ومظاهر مختلفة، والذين كانت عاداتهم وتقاليدهم مختلفة أيضا، يتصبغون بصبغة واحدة. وكان هذا مشهدا غريبا، لا شك أنه نموذج يجدر بالثناء عليه، وهو مثال يحتذى به. يقول: بعد اشتراكي في الجلسة فكرت كثيرا أنه مما لا شك فيه أن الوفاء يملأ قلوب الأحمديين، واحترامهم لنظام جماعتهم وأوامرها واضح للعيان، ولكن لعلهم يفعلون كل ذلك بسبب النفاق في قلوبهم. فلما نشأ لدي هذا الفضول قال قلبي إن هذا الانسجام الأخوي بين الأحمديين يلغي كلمة النفاق من قاموسهم. فيجب أن تكون مشاعر الأحمديين تجاه بعضهم بعضا محافظة على إيمانهم ومنمية له. يقول: عندما أعود إلى بلدي سأخذ معي رسالة المحبة والسلام والتفاهم المتبادل والإيمان والطاعة وصلة الرحم التي تلقيتها في هذه الأيام الثلاثة التي لا تنسى. ثم يقول السيد بلال كدهن وهو مبايع جديد من أستراليا: إن هذا الشعور سيبقى معي دائما. كانت هذه أياما رائعة، ولا يمكنني أن أنسى الانضباط والمحبة والأخوة التي رأيتها هنا. يقول: إن المشاركة في البيعة العالمية كانت تجربة جديدة بالنسبة لي، زادتني روحانية وشعرت بالسكينة. يقول السيد يونس الذي شارك في الجلسة من جزيرة مايوت: عندما دخلت مكان الجلسة لأول مرة شعرت بثقل عجيب على قلبي، وكأن قوة خاصة قد نزلت علي، فذهلت لرؤية مشهد الجلسة. يقول: كنت قد سمعت عن الجلسة سابقا، ولكن المشهد كان مختلفا تماما عندما اشتركت فيها بنفسي. ثم بايع عديد من الإخوة بعد أن شاهدوا برامج الجلسة وترتيباتها. فقد بايع شخص من غينيا بيساو بعد الاستماع إلى الجلسة ومشاهدة تنظيمها. وكتب أمير الجماعة في تنزانيا أنه شارك في مشاهدة برامج الجلسة عبر MTA بعض الإخوة ثم بايعوا، ومنهم زوجة السيد موسى الذي تزوج منها في عام 1970 وهي غير أحمدية. فكان يسعى ويدعو لتقبل هي الأخرى الأحمدية، ولكنها كانت رافضة. كانت هذه الأسرة أيضا تشاهد برامج الجلسة السنوية هذا العام عبر MTA، وكانت زوجته أيضا شاهدت ثم شاركت في البيعة العالمية. وقالت بعد البيعة العالمية: لقد أثرت في هذه الجلسة تأثيرا خاصا، كما أن خطابات الخليفة المسيح أحدثت تغييرا غريبا فيه،
وكنت قد قررت بالفعل قبل البيعة العالمية أنني الآن سألتحق بالأحمدية، فببركات هذه الجلسة انضمت زوجته أيضا إلى الأحمدية. وهناك العديد من الأحداث المماثلة التي وصلتنا بعد الجلسة وسيستمر وصولها، أي أحداث الذين بايعوا بعد استماعهم إلى برامج الجلسة السنوية. وكما قلت، هناك تعليقات وانطباعات لا حصر لها بحمد الله، ولا يمكن ذكرها جميعها. ندعو الله تعالى أن تظهر لهذه الجلسة نتائج توصل حياة الأحمديين بالله تعالى إلى الأبد، ويزداد بها إيمانهم ويقينهم. أتمنى أن يحققوا الهدف من بعثة المسيح الموعود عليه السلام، وأن تترك هذه النتائج على غيرنا أيضا آثارا لا تكون مؤقتة فحسب، بل تكون فاتحة لأعينهم بشكل دائم، ليجعلوا تعاليم الإسلام فحسب ذريعة للنجاة والخلاص لأنفسهم وللعالم كله. آمين. لقد شهدت وقائع الجلسة السنوية وتم الاستماع إليها عبر وسائل الإعلام، وبالتالي تم التعريف بالجماعة على نطاق واسع هذه المرة أيضا. لقد عرضت 24 قناة في القارة الأفريقية خطابات الجلسة، ولا سيما خطاباتي كلها، وشاركت العديد من الدول من خلال بث هذه القنوات، وقد سمعه أكثر من 40 مليون شخص. وكان قد أعد مركز الصحفيين والإعلاميين، وكان قد انضم إليه 30 مديرا إعلاميا وصحفيا كانوا يعدون التقارير بشكل يومي. وبهذا الطريقة تم إنتاج 72 تقريرا إخباريا وصلت إلى حوالي 50 مليون شخص، وبثت من 41 موقعا إخباريا أخبار عن الجلسة. ويقدر عدد قراء هذه المواقع ب19 مليونا. وعدد المقالات المنشورة في الصحف حول الجلسة السنوية هو 15 مقالا، ويقدر عدد قراء هذه الصحف ب5 ملايين. تم بث 14 خبرا خاصا من خلال قنوات تلفزيونية مختلفة، ويبلغ عدد مشاهدي هذه القنوات 20 مليونا. تم بث 37 خبرا من خلال المحطات الإذاعية، كان عددها في السنة الماضية 33 خبرا، أما هذه السنة فبلغ عددها 37 خبرا. ويبلغ عدد المستمعين إلى هذه الإذاعات 8 ملايين شخص تقريبا. إضافة إلى ذلك عبر الناس أيضا عن أفكارهم حول الجلسة، ومن خلالها وصلت الرسالة إلى 2 شخص. هناك العديد من القنوات التلفزيونية بما في ذلك BBC وغيرها العديد من القنوات الإخبارية الأخرى في المملكة المتحدة، وقنوات عالمية من البلدان الأخرى. فبحمد الله تعالى قد بلغت الناس أخبار الجلسة السنوية، وتم التعريف بالإسلام وبالجماعة الإسلامية الأحمدية، وقد بارك الله في هذه الجلسة من كل الوجوه. ندعو الله تعالى أن يوفقنا لإصلاح أنفسنا دائما، وأن نكون دائما على علاقة خاصة ومتينة مع الجماعة، ونكون من الذين يحققون الهدف. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله.
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله